السلام عليكم خوتنا العزاز، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. معكم عبدو في فيديو جديد. كما قريتوا في العنوان وشفتوا في الصورة المصغرة، المدرب الجديد للمنتخب الوطني الجزائري بديل جمال بلماضي بيتكوفيتش يعلن عن قائمة اللاعبين اللي راح يكونوا في المباراة الجديدة. شفنا لاعبين جدد وشفنا لاعبين قدم، والعفسه المهمة بزاف ابرز اللاعبين ماشي حاضرين في القائمة هذه، كما شفتوا من بينهم بلايلي، من بينهم رياض محرز وغيرهم من اللاعبين نكتشفوهم في هذا الفيديو. اعطونا رايكم في التعليقات، راح نريبوندي لكم كامل، وما تنساوش ديروا j'aime للفيديو هذايا باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش الاشتراك. نولوا للقائمه خوتنا العزاز، مكونة من 31 لاعب. في حراسة المرمى عندنا بنبوط، عندنا زغبة، وعندنا موندريا. بالنسبة للدفاع كاين ايت نوري، يوسف عطال، بلعيد، رامي بن سبعيني، قيطون، هذا يا حجام وقيلا بلماضي عيط له خطره وحده لا محسب منشفة. كاين ماندي وكاين مدني هدايا تاع شباب قسنطينه، وعندنا توغاي. بالنسبة لخط الوسط عندنا عوار، عندنا بن ناصر، عندنا بن طالب، كاين بوداوي، كاين هدايا كيطان ولا الله اعلم تاني joueur جديد، عندنا قندوسي وكاين هذا تاني جديد، عندنا زروقي وعندنا عبدلي. كاين ثلاثة les joueurs جدد وبزاف لاعبين عيط لهم جمال بلماضي ما كاشهم في القائمة هذه. بالنسبة لخط الهجوم اللي ما راحش نعطيكم رايي كامل، انتم راح تشوفوا تعطوني رايكم في التعليقات. والعفسه اللي نقولها لكم، مدرب هذا جديد سمع على بالو واش راهو يدير. عندنا فيه بن رحمه، عموره، بركار، بلومي، بن زيا، بونجاح، عندنا بوناني، كذلك عندنا ابراهيمي، شيبي، عندنا غويري وحاج موسى. اعطونا رايكم في قائمة اللاعبين خوتنا العزاز، وما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد المنتخب الوطني الجزائري. اعطونا تعليقاتكم و j'aime للفيديو. انا ما راحش نهضر، ما راحش نعطي اي راي حاليا. بعد المباراة ان شاء الله اللي تكون يوم الجمعة باذن الله راح نعطيكم رايي ونديروا تحليل وتفهموا بزاف حفايس.